عليكم. Bonjour tout le monde. Bonjour les filles et bonjour les mamans. Ça va كي دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا كاملكم بخير وعلى خير ويلقاكم اليوم الفيديو ديالي باحوال جيده ان شاء الله. جيتكم كالعاده بيوميات رمضان بمجموعه ديال لي غوسيت افكار لحاجه حلوه ومالحه كذلك. درت لكم اليوم بسيطرات ديال الدجاج اللي كيجيو رائعين بواحد الطريقه يا البنات. وإلا جربتوا هذه الطريقه ديالي كونوا اكيدين غادي يجيو فريمون بنانين. انا ما شاء الله ما كتبقى ولا وحده ولا كونتيتي اللي درت ما شاء الله كطيروا فريمون كيجيو زوينين. درت واحد هكا دي مول ديال السردين العادي كفكره مغيره كيفاش نقدموا السردين ديالنا. واحد الكيك بحال الشكل ديال لابيوش كيك غولي سهله بسيطه فريمون بسيطه غير لا جينواز ديالنا. وغادي نوريكم واش نديروا فيها. اول حاجه هنايا جيت غادي نبدا بالدجاج ديالي نشرملوه بهذه الطريقه اللي غتشوفوا معايا. هنا درت قياس ديال جوج بصيلات فريمون مشلضين مزيان مزيان اولا تقدروا ديروهم محكوكين. هنايا تقريبا عندي قياس دجاجه. هنايا باقي كانت كونجلي شويه الله تلقات معلقه كبيره ديال القرفه. هنايا معلقه كبيره ديال العطريه ديال الدجاج. غتشريوها عند العطار كتجي زوينه صراحه. درت شويه ديال الاعشاب منسمه كنوره ديال الدجاج. غادي ندير معلقه ديال الملحه ما نكثرش الملحه هكا. المعلقه كذلك ديال الخرقوم معلقه ديال سكنجبير وشويه ديال البصار. هادشي اللي كاين البنات اللي كنديرو الزيت ديالنا مزيان مزيان ونخليوهم يتقلاو. ضروري يتقلاو مزيان حتى كيتبدل اللون ديالهم. هنايا بالنسبه لدوك الليمون اللي غندير ديال الحوت نحاول نفرش ليهم بطاطا والبصيله ديالي مزيان. هنايا عندي الربيع مليحه بزار شي ديال الكمون سكنجبير الخرقوم والطحميره كذلك وشويه ديال البودره ديال الثوم. ودرت ليها كذلك شويه ديال العصاره ديال الحامض شويه ديال العصاره ديال الحامض وزويته بلديه. صافي هادشي اللي درت في الترميله ديال الحوت ديالي كنحركها مزيان مزيان كما شفتوا معايا الربيع مشلض مزيان مزيان. دوزتو في الهاشوار ضروري. هنايا الشريكات ديال السردين كنحاول ندير لهم بحال هكا. تقدروا تسلقوا بطاطا الا بغيتو نسلقها انايا غير قطعتها رقيقه مزيان. صافي هادشي اللي درت كندير هكا الشريكات ديالي كنعمرهم مزيان. وكذلك تزيدوا خيزو حتى هو سلقوه نسلقه. ولا خضيره اي حاجه عندكم في الخضيره الا بغيتو كتفرشوها لتحت حيت راكم عارفين السردين دغيا كيشد الطياب. يعني ضروري الخضيره خاصها تكون ديجا طيبه. انا بصيله خليتها هكاك حاولت نقطعها ظريفات اولا دوائر ونفرقهم باش يطيبوا ليا دغيا. وبطيطه كذلك قطعتها طريفات اللي يكونوا رققتها مزيان. داكشي شط ليا ديال الحشوه. زدت ليها شويه ديال صوص طوماط وكبيتها هكا من الفوق باش يطلق الماء ديالو. اصلا الحوت غيطلق الماء ديالو ومطيشه كذلك وباش حتى كذلك الخضيره ديالي تبنن. هادشي اللي كاين. زدت عليها شويه ديال الفلفله من الفوق وغنزيد عليها جوج مزيودات ديال الحاره اختيارين كذلك. غير البنات انا ينفضل دخلتها الفران غير شويه بدات دخلها الصد ونحيد دوك المزيودات راكم عارفين باش ما يطرطقوش. هادشي اللي كاين. هادو هما اللاطات ديال الحوت اولا ليمول ديال الحوت. درت فيهم غير سردين هذه كفكره اخرى نبدلوها هكا السردين نديرو مرافق بخضيرات. كاين اللي غير كيدير هكا شريكات وكيقليهم اولا يحطوهم في الفران. انا حاولت ندير لهم هكا اليوم صراحه جاوا بنينين. هادشي اللي كاين حبيباتي. دابا غادي ندوزو لحاجه حلوه اللي هي بحال الشكل ديال تقريبا نقولوا نيت جينواز غولي اولا كيك غولي. كتجي مقطنه يا البنات ورائعه في المذاق بمكونات بسيطه في اي منزل. هنايا عندي 3 البيضات 6 ديال المعالق ديال السكر سنيده واحد ساشي فاني كنضربوهم مزيان مزيان. كنزيدوا لهم الزيت تقريبا كاس لاروب ديال الزيت وكذلك كاس لاروب ديال الحليب ما يعادل 6 ديال المعالق ديال الزيت 6 ديال المعالق ديال الحليب يعني 6 سكر 6 حليب 6 زيت. وكذلك 6 سنيده يعني راه كما قلت لكم 6 سكر 3 د البيضات. هادشي اللي كاين. خميره وحده والدقيق حسب الخليط تقريبا كاس ونص ديال الدقيق اللي احتاجيت. كنخلطو مزيان مزيان كنديروها في المول اللي غيدخل الفران. ديجا كنديروا ليه بابي كويسون. انا بالنسبه للبابي كويسون غيبان لكم شي نقيطات لتحت فكندير نقيطه د الماء اولا كندير نقيطه من الخليط ديالي باش تخلي لا جينواز ديالي دغيا الفران ونخرجها. تقريبا غادي نحتاجو فيها 8 ديال الدقائق. الفران ديجا سخون غندخلوها الفران 8 ديال الدقائق وغنخرجوها. عرفتي يا البنات كتجي مقطنه رائعه رائعه. غتشوفوها في التصويره راه خير دليل. هنايا الدجاج ديالي حليت عليه بعد ما طاب وتعسل وجا زوين. الدغميره كنشعلها نخليها تدغمر مزيان مزيان. هادشي اللي كاين. هنايا في ديك 8 دقائق فريمون طابت ليا لا جينواز كما كتشوفوا معايا. حيدتها خليتها تبرد وكنقلبها على هاد الشن.
البنات الا بغيتو تسقيوها سقيوها بنص كاس ديال الحليب هكا، دوزوا عليها غير شويه ديال الحليب، انايا كتجي فريمون مقطنه وغندير لها دانون يعني ما كاينلاش نسقيها. هنا درت لها جوج ديال هاد الدانون فيه الكراميل زوين بزاف، الكراميل والبوعويد زوين فريمون زوين بزاف، انا ولا زعما من بين الدانونات اللي ولاو كيعجبوني. وفرتت فيها واحد كوكيز، هاد كوكيز جديد فيه لي بيبيت دو شوكولا وفيه واحد القرمشه رائعه، فرتت واحد بيمو صافي وروليتها هكا عادي. فريمون يا البنات كتجي رائعه، هذه خاصكم تجربوها وتردوا على الخبر. يعني نقطع لها جنيبات بحال هكا، غنزوقها بجوج دانيت كراميل. هما اختيار، تقدروا تذوقوها غير بواحد دانيت اولا ما تذوقوهاش كاع نهائيا، تحطوا تفرتوا فوقها غير شي حاجه كتجي من الداخل كروستيون ومن برا رائعه رائعه بزاف، لا في المنظر ولا في المذاق. يعني فريمون زوقناها بحوايج اللي بساطين بزاف. هنايا بيم واحد فرتته كذلك من الفوق، وحطيت جوج ديال لي مورسو ديال الكوكيز، كذلك زوقتها هكا غير بخطوطه ديال نيستي، تشهيت نشوفها هكا شي حاجه بيضه من الفوق كما بان لكم هكا شويه ديال نيسلي كراميل تقريبا قياس معلقه. هذه هي النتيجه ديالها، الريزولطا كتجي رائعه. البنات بلا ما نشكر لكم فيها بزاف، فالصوره خير دليل. جربوها وردوا على الخبر، ما غتخسروا والو. تقدروا تعوضوا ديروها بالكاكاو، في الداخل ديروا فيها الشوكولا، ديروا فيها اللوز الكركاع التمر من الداخل، ديروها بلا كريم من الداخل اللي بغيتو. هنايا نرجعوا للتغميره ديالي. هنايا كنحاول نزيد ليها تقريبا 3 المعالق ديال السكر اللي زدت ليها. الا بغيتو تزيدوا لها القرفه زيدوها ليها، انا درت لها معلقه كبيره في الاول يعني ما كاينلاش، وكندير لها 3 البيضات بيضه بيضه، ونحركوها مزيان باش تنشف لينا وتغمر. في هذا الاثناء غادي نفرتت الدجاج ديالي. دونك لحد الساعه الطاوه درت معكم لاطه ديال الحوت، خليتها ابار ما دخلتهاش للفران حتى لاخر لحظه. الحلوه ديجا طابت وجات معنا. دابا اخر حاجه اللي هما البسطيلات الصغار ديال الدجاج. غنستمر على هذا الشكل حتى غنكمل الدجاج ديالي كامل اللي غنفرتت صافي. وغادي نزيد ليه التغميره بعد ما بردات ليا شويه والتغميره نشفت. غنزيدها انا ما كنسيباريهمش، كنخلط الدجاج وديك التغميره اللي كتكون مجموعه كنحركهم بجوج. بالنسبه للوز، انا عندي شويه ديال اللوز حمرته وطحنته في الهاشوار بحال هكا كما غتشوفوا معايا. كيعجبني بحال هذا الشكل. اولا ديروا الطريقه المعتاده والاصليه، هي كتسلقوا اللوز وتفسخوه وكتقليوه. انا باش نستغل الوقت، وكذلك هذه الطريقه كتجي فريمون بنينه، كيجي واحد المذاق فيه كروستيون. الا كاع كتبقى القشيره ديالو، غير حمروه مزيان وما تساوش عليه باش يتحرك، غير حمروه مزيان مزيان وخلوه يبرد. كما شفتوا معايا عندي الورقات البسطيلات ديك الجبانيه الكبيره عندي فيها الدجاج والتخميره مخلطين. عندي الزيت هي باش كنبدا ندهن الورقه ديالي، حيت عندي هاد الورقه شويه ناشفه. وكذلك عندي اللوز كنخدم بهذه الطريقه. جيبوا اي سيركل، اي حاجه اللي بغيتو تخدموا عليها صافي كديروا كتقسموا الورقه على 4، او الا كانت الورقه صغيره نتوما الطريقه اللي كما كنقولوا كتوالمكم وكترتاحوا فيها باش تخدموا فيها. كنستمروا على هذا الشكل حتى كنعمر الطاوه ديالي كامل. كنثقبها كما غتشوفوا معايا بالكوردون وكندخلها الفران. كنشعل ليها لتحت حتى كنحس بها فريمون كتطلق الزيت ديالها كتقرمش. انا من الفوق كندهن حيت كما كتشوفوا معايا كندهن غير بالزيت، اولا حتى من الفوق دهنوها بزيت وخليوها تحمر مزيان على خاطرها تاخذ وقتها في الفران باش تبن الورقه مزيان مزيان. شعلوا ليها من التحت يا البنات حتى كتشوفوا بدات كتحمر، وشعلوا ليها الفوق كذلك باش تحمر كاملها وتحمر من الجناب. صافي البنات هادشي اللي كاين. هادو هما البسطيلات ديال الدجاج كيجيو رائعين. تقدروا هاد الطريقه نيت ديروا بها بسطيله كبيره. هادو هما الوصفات ديالنا حبيباتي ديال اليوم. كملوا معايا الفيديو الى الاخر غتشوفوا الطريقه كي غنزوقها بها. ان شاء الله غنشارك معكم كما قلت لكم بسطيله كبيره وبطريقه جديده بديزاين جديد وزواق مختلف ان شاء الله يا ربي. وكذلك غندير معكم بسطيلات صغار ديال الحوت ان شاء الله عما قريب. هنا يا حبيباتي غنكمل لا كونتيتي كامل اللي عندي. نحاولوا نزيروا الورقه ديالنا مزيان مزيان. كنستمر على هذا الشكل. ابخي البنات هنايا كنت قطعت واحد لا سلطه خفيفه من مورا فاش دخلتهم للفران. درت فيها غير الخس، غتشوفوها معايا في التصاور. الخس من التحت، الخيار، شويه ديال الطوماط سوريز اولا مطاشه عاديه قطعتها طريفات. كان عندي شويه ديال السوريمي كنت درت بيدي ميني بيتزا بلي فروي دو ميغ السوريمي. قطعت وكذلك شويه هكا من الفوق والطون والمايونيز. هادشي اللي درت فيها فريمون كتجي خفيفه فريمون زوينه بزاف. المهم لي سالاد ديال الغفله اللي خاص ضروري راكم عارفين الحوت خاص ضروري تكون معاه
سلطة هكا تكون مرافقة. هنايا البسطيلات ديالي بعد ما جبتهم من الفران كندير ليهم عسيلة، شويه ديال العسل من الفوق باش يلصق لينا فيه اللوز افيلي اولا كاوكاو افيلي ولا اللي عندكم، اولا ديروا لها غير سكر كلاصي. انايا حيت ما كثرتش ليها الحلاوه بزاف فدرت ليها هكا، سقيتها بشويه ديال العسل، رشيت عليها غير شويه ديال العسل هكا، خطوطه ديال العسل من الفوق. هادشي اللي كاين حبيباتي. كنديروا اللوز ديالنا اولا كاوكاو اللي توفر عندكم. انا درت هنايا شويه ديال اللوز افيلي، عندي ديجا درت فيها في الداخل اللوز افيلي يعني بقاو في الطيم. هادشي اللي كان حمرته غير شويه وصافي كيجيو على هاد الشكل رائعين يا البنات. نتمنى ينالوا اعجابكم ونتمنى هاد اللي تجربوه وتردوا لي الخبر. لا سالاد اللي قلت لكم كتجي خفيفه وكذلك قطعت واحد الورقه ديال لا دانت فيمي من الفوق. صافي البنات كما قلت لكم غير الخاص الخيار طوماط سيريز وشويه ديال الطوماط العاديه قطعتها دي مورسو صغار والمايونيز من الفوق ودرت ليها شويه ديال الزيت ديال الثوم. هادشي اللي كاين. واللاطه ديال الحوت الاولى اللي خرجت من الفران كما قلت لكم تا خرجت اول حاجه كما بان لكم سبقت الحلوه طيبتها باش ما تبقاش ليا ريحه الحوت في الفران، وكذلك سبقت ومن بعد البساطل ابري اخر حاجه دخلتها هي الحوت، خليته مزيان تدغم، درت ليه العطريه ديالو والشرموله ديالو خليته يشرب الشرموله مزيان. هادشي اللي كان حبيباتي. وصلنا لنهايه الفيديو. ان الوصفات يكونوا نالوا اعجابكم وان شاء الله تجربوهم ويصدقوا لكم ان شاء الله. وانا اكيده الا تبعتوا المراحل وتبعتوا الوصفه كما هي غتصدق معكم ان شاء الله. قولوها لي في لي كومونتير. بالنسبه للبنات اللي اول مره كيشوفوا لاشين ديالي ما تنساوش تخليو لي دي لايك اي دي كومونتير وتابوناو معايا وفعلوا كذلك زر الجرس باش يوصلكم كل جديد كنلوحو. اش غنقول لكم، استمتعوا بهاد التصويرات ونوضوا جربوهم وردوا لي الخبر. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. الى فيديو مقبل ان شاء الله. في امان الله حبيبتي، مع السلامه.